السلام السلام كبيدات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمنى الجميع يكون على خير وبخير. تحياتي لخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لحبابي صحابي كل واحد كيسول عليا، تحياتي الناس اللي ما كنشرش كيسولوا عليا، تحياتي للناس اللي عزيزه عليا، تحياتي ليك فاطمه، تحياتي الامل اللي دائما متابعيني ودائما كيخليو لي تعليقات زوينة بحالهم. تحياتي لكم وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وشكرا للجميع الناس اللي متابعاني والناس اللي كنزل الفيديو وتفرجوا فيه ويسولوا عليا. المهم تحياتي. انا جيت اليوم غادي نهضر على هاد السيدة مسكينه، والله العظيم والله العظيم والنبي الكريم، وراه من قلبي كنقول، من قلبي كنقول باللي هاد السيدة هادي انا حاسه بها كتألم من داخل، من داخل. شوفوا التعبيرات ديال وجهها، شوفوا كأن كتجبد التصاور ديال بنتها وكتجبد من نهار السابع وفرحة لبنتها، واحد الفرحة اللي من القلب اللي ما يفرحها لك شي واحد من غير الام ديالك. انا من هذا المنبر كناديك يسرى، كنقول لك من هذا المنبر كنقول لك رد البال لراسك وفكر مزيان وما تسمعش اللي حواليك. راه ما غلطت هاد الام، مهما غلطت، مهما شكت، مهما قالت، مهما كان داكشي صعيب عليك، كتبقى الام ديالك. حن عليها. انا شتك مرات بابك جابت لك غير الحوالق، فرحتي بيهم ولبستيهم قدام المشاهدين ديالك كاملين، قدام المتتابعين ديالك كاملين، الا الام ديالك ما جبتيها، وهي مسكينه شاريه لي cadeau ومعذبه وفرحانه وفرحانه فرحانة. وشوف دابا في هاد la vidéo هذا المتني انا، في هاد la vidéo انا حسيت بيها. شوفوا غير الملامح د وجهها، شوفوا غير الفرحة اللي كتطلع، كتشوف بنتها كتشبه بنفسها مني ولدت هي، وشوف التصاور ديالها كي كانت وكي كبرات وكي. من هذا المنبر كنقول لك يا يسرى، راه ما كاينش شي واحد غيبغيك وغيبغيك قد ما هي كتبغيك، مهما عملت فيك ومهما تصرفت فيك ومهما قالت فيك ومهما عملت لك، سواء كان كبير سواء كان صغير. غادي يدور الزمان وغادي تقولوا هاد السيدة هادي راها قالت هاد الهضرة هادي، واحد السيدة راه عملت واحد la vidéo وقالت هاد الهضرة هادي، ويطول الزمان وراه امك هي الام ديالك. ما هضر عليها الرسول عليه الصلاة والسلام، وما قال الله سبحانه وتعالى على الام، وعلى ورانتينا جربتي وولدتي وجربتي، مهما غلطت فيك. حنا غنقولوا غلطات، غلطات واللي عطا الله عطاه، غلطات وشوهاتك وغلطات وعملت بزاف د الاغلاط، مهما كانوا ديك الاغلاط كتبقى الام ديالك، كتبقى الام ديالك. كل ما عزت عليا هاد السيدة هادي قطعت لي في قلبي. هاد السيدة هادي راه باش تكونوا على بال راه مريضه نفسيا بقوة الفراق ديال بنتها، بقوة الصدمة اللي تصدمت في بنتها، بقوة داكشي اللي داز عليها. شوفوها، شوفوها المتتبعين، شوفوا هاد la vidéo وشوفوا هاد المأساة ديال الأم هادي اللي عزت عليا، صراحة عزت عليا. كتقول قاعدة ذات الحولي، راه ما نعرف الله أعلم داكشي اللي كتعملو نتوما، ديك القواعد اللي كتعملو نتوما. normalement السابع كيخصو يجيبو باباه د المولود، باباه د المولود حنا اللي كنعرفو واللي تربينا عليه واللي كنربينا عليه ولادنا، يعني السبوع باباه اللي خصو يجيب الحولي ويكبر بولدو ويجيب له الاضحية ديالو باش يسبع الوليد ديالو، باش يسبع الوليد ديالو. وكنقول لها الف مبروك، والله يكمل نفاسك على خير بنتي، واسمع الكلام ديالي واسمع الكلام ديال الناس اللي كبار واللي كيفهموا واللي سبق لهم غلطوا في الوالدين ديالهم وندموا، ندموا واحد الندم اللي ما بعدو ندم. المهم هاد السيدة هادي انا عملت هاد la vidéo خصيصا على هاد السيدة هادي، عزت عليا ما نكذبش عليكم. هاد السيدة ما همنيش la vidéo اللي نزلت، ما همنيش انا داك ال live اللي عامله هي او لا. المهم. ديك ال live اللي عامله على بنتها، محروقة على الكبده ديالها، محروقه. جابت الصور ديالها من خلاقت والسبوع وكبرت ود الحفلات ود عيد الميلادات ود الخريجات ود الاعياد ود المناسبات. ردوا البال، ردوا البال وكونوا مع هاد السيدة هادي. واللي عجبو هاد la vidéo واللي عجباتو الهضرة ديالي يخلي لي like ويخلي لي التعليق زوين. خلينا نطلعوا هاد la vidéo، نشجعوا هاد البنت تصالح مع هاد الام، هاد الام اللي الصراحة اللي عالم بها غير الله سبحانه وتعالى بالداخل ديالها. هي كتخرج هاد الشيء ومشات في نص الليل ملي سمعت بنتها ولدات، فكا الله، مشات في نص الليل ورغبت ال sécurité وكترغب ويطلعت تشوف، وشافت المولود وشافت بنتها على خير وبخير، وعاد ارتاحت وعاد فرحت وعاد الصراحة انا عزت عليا هاد السيده، والله العظيم الا عزت عليا. انا من النوع اللي ما كنعايرش، ومن النوع اللي ما كيعجبنيش نطلع على الظهر د واحد اخر، وما كيعجبنيش انا غير نقول كلمة طيبة او لا نسكت او لا غادي ننزل la vidéo. انا هاد ال live هذا علمني والله ما كملته الكبيدات، والله ما كملته، لحقيتاش المتني. انا حسيت بهاد السيدة هادي، حسيت بالمعاناة اللي كتعانيها. شوفوا لاحظوا الملامح د وجهها، لاحظوا كيفاش كتجبد الصور ديال بنتها، لاحظوا كيفاش كتجبد حتى الذبيحة اللي تسمات بها جبداتها، التصاور ديال السبوع ديالها جبداتهم، كانها كتفكرها كتقول لها انا كنت في يوم من الايام فحال اللي دابا نتينا بهذا المولود ديالك. كتفكرها كتقول لها باللي راه انا كنت بهذا المولود ديالك، حتى انا رانا ولدت بحالك، ولدتك، حتى انا تعذبت عليك، حتى انا ربيتك، حتى انا تكرفصت عليك ورديتك حتى وليتي قد هكا. كتقول لها بهاد المعنى هادي شو قداش كنتي، وشو فين وصلتي، وشو ها شنو عملت لك، شنو ها شنو فعلت لك. لا اله الا الله محمد رسول الله. عزت عليا الصراحة والله العظيم. شوفوا اش كتعمل، شوفوا كيفاش، شوفوا الملامح ديالها، شوفوا كي كتبغي توصل رسالة لبنتها، كتبغي توصل رسالة للناس المحيط اللي داير ببنتها. ردوا بالكم، انا كنهضر مع المحيط اللي داير ببنتها، خليوها تصالح مع امها، نهيوها، قولوا لها راه الام ديالك، راه كل واحد فيكم داير بها عنده وليداتو، وكل واحد داير بداك النفيسة عنده وليداتو وعنده ام وعنده وليدات. كيحسوا، قول لهم يحسوا غير شوية بهاد الام هادي اللي بعيدة على بنتها، وهي كتفرح بعيدة على بنتها، وهي كتضحك ونفيسه وبالمولود ديالها. كان كيخصها الام تكون موجودة، الام تكون اللي كطيب وتحط لها، الام اللي تكون فرحانة وتهز المولود، الام اللي توريها كيفاش تربي وكيفاش تكون وكيفاش. صراحة عزت عليا اقسم بالله، انا كنقول لكم هاد la vidéo وانا كنبكي على هاد السيدة هادي. عزت عليا، عزت عليا بمعنى الكلمة. خليونا من القباحه ديالها، خليونا من الجهل ديالها. كاينه بعض المرات الانسان كيجهل، كيتعصب، كيكون عنده واحد الغيرة، تكون عنده واحد الحالة، كتشوف شي حاجات ما كيعجبوهاش، شي حاجات تدخلوا لها الشك عليها. هي وصلت لديك الحالة حتى قالت لبنتها والراجل ديك الحالة. عذروها شوية، سامحوا لها، غفروا لها، صافي. الام مجروحة صراحة، عزت عليا وبزاف. كنتمنى كل واحد شاف هاد la vidéo يكملوا حتى الاخر، ويقول لي ويخلي لي التعليق ويخلي لي like ويطلعوا هاد la vidéo باش تشوفوا البنت لعل طيح في قلب الرحمة وتسمح للام ديالها وتدخل الام ديالها وتشوف الام ديالها حتى هي تفرح معاها فرحه هذا المولود، فرحه الله يجعل هذا المولود يكون مولود خير، مولود بشارة تصالح مع الام ديالك، مولود تفرح به، وان شاء الله ربي يصلحه لك، وان شاء الله يجعل لك فيه الزرع والزريعه، ويجعل لك فيه ربي الخير والبركة. وهي مسكينه يطرح عليها ربي الصبر. وباركم بركة من هذا الشيء، كفاكم من هذا الغل، كفاكم من هذا. راه اليوتيوب ما غيدومش، راه هاد الشحن وهاد الشحنات الكحله ما غدومش. المهم حنوا فيها، شوفوها مسكينه، شوفوا هاد la vidéo اللي هي كتوريكم كيفاش كانت وكيفاش وصلت وكيفاش ولات ام، رغم انها باقا صغيرة، حتى هي باقا صغيرة، ولا حول ولا قوة الا بالله. البنت حتى هي قاصات والام حتى هي قاصات، وحنا كل واحد نعطيوه حقه، وكل واحد الا الام عزت عليا فهاد ال live هذا. صراحة نكون انا صريحه معكم، انا عزت عليا بزاف، اقسم بالله ما قدرتش نكمل انا هاد la vidéo، ما قدرتش نكمل انا هاد السيدة هادي عزت عليا بمعنى الكلمة، بمعنى الكلمة، الملامح، الاحساس، الهضرة كيفاش كتهضر على بنتها، فرحانة رغم انها ما مرحبش بها من جميع الناس اللي في المحيط بنتها، ما مرحبش بها نهائيا. وكنتمنى تسمعوا هاد la vidéo ويتبارطاجا هاد la vidéo باش يوصل المحيط اللي عايشه فيه البنت. وانا اللي كنتمنى لك بنتي ان شاء الله يا ربي تكون على خير وبخير، والف مبروك، وكنتمنى لك ان شاء الله الذرية الصالحة، ويجعل لك فيه ربي الخير والبركة، وان شاء الله يطرح لك فيه كل ما كتمنى. الحق بشرط انك تفرحي الام ديالك وتصالح معاها. الله يجعل هاد la vidéo يكون حيله وصلح مع الام ديالك. انا ما نقولش انك جاتنا عندك وشفتيها وعلم الله شنو دار بينك وبينها من غير الكاميرا ومن غير من غير الكاميرا ومن غير التصوير ومن غير هادي. mais كنطلب منك المسامح كريم. هو الله سبحانه وتعالى كيغفر، الله سبحانه وتعالى كيغفر لنا رغم ما كنعملو من ذنوب، رغم ما كنعملو من معاصي، رغم كنعصاو الله سبحانه وتعالى وكيغفر لنا، حنين غفور. وانتينا ما بغيتيش تغفر لهاد الام، ما بغيتيش تسامح، ما بغيتيش كون شوية تنتينا بنت الكبيرة، وكون تنتينا حنونه باش الله سبحانه وتعالى يجعلك في الذرية ديالك الصالحة ويطرح لك فيهم البركة ويطرح لك فيهم الحنيه والغفران ويكونوا من الصالحين، وان شاء الله يا رب العالمين. وكنتمنى لكم التوفيق دائما. اللي شاف la vidéo ديالي حتى الاخر ما ينساش like واشتراك في القناة يوصلوا دائما الجديد. تحياتي لكم وشكرا لكل المتتبعين ديالي، تحياتي لكم، تصبحوا على خير.